اطلق أصلا حلوة مثل دعوة أو وردة مش بكيس زبالة. المقبرة محل الدعاء والرحمة مش محل المهملات. لا تجعل المقبرة تشهد على قلة أدبك. نظافة المقبرة هي دعاء صامت للأموات وشهادة أخلاق للأحياء. المقبرة مش محل ترمي فيها زبالتك، محل تتذكر فيها نهايتك. إذا أنت بتحترمش البشر على الأقل احترم الموتى اللي بيقدروش ينظفوا قبورهم.